في الحرب الروسية الأوكرانية الأخيرة في اليوم 20 بالتوقيت المحلي. نقلت وكالة تاس عن مصادر في الصناعة العسكرية الروسية قولها إن نائب رئيس الوزراء الروسي بوريسوف قال إن الجيش الروسي استخدم جيلا جديدا من نظام الليزر العسكري الاستفزازية في العمليات الخاصة في أوكرانيا. وقال بوريسوف إن نظام الليزر بايرسبيت الحالي يمكن أن يعمي معدات العدو، في حين أن الجيل الجديد من أنظمة الليزر ذات القوة الأقوى يمكن أن يحرق معدات العدو بناء على أساس مبدأ التدمير الحراري. إن وضع نظام الليزر هذا قيد الاستخدام يمكن أن يقلل من استهلاك الصواريخ لأنظمة الدفاع الجوي المدرعة ودويل النشطة للجيش الروسي. يطلق على نظام أسلحة الليزر الجديد المتورط في الصراع الروسي الأوكراني اسم المحرق، والذي من المتوقع أن يصبح عدواً للطائرات الأوكرانية بدون طيار. إذن ما مدى قوة سلاح الليزر هذا؟ وكيف تهاجم أسلحة الليزر؟ سيتم تحليل هذا الفيديو بالتفصيل. يمكن لسلاح الليزر أن يسقط الهدف بسرعة 300 ألف كيلومتر في الثانية، ويستخدم طاقة عالية لتسخين مادة السطح المستهدفة على الفور لتليين وتذوب وتبخر وحتى الوصول إلى درجة انهيار التأيين، ويحتفظ دائما بصوت صامت. هذه الميزة جعلت تسليح الليزر أصبح المعدات التي طورتها الدول المعاصرة. أسلحة الليزر السابقة لها خصائص لا يمكن أن تضاهيها الأسلحة الأخرى. يمكن للليزر ذي الطاقة الإجمالية التي لا تكفي لطهي بيضة أن يخترق صفيحة فولاذية بسمك 3 ملم. لقد كانت أسلحة الليزر بفضل قدرتها المذهلة جعل كل البلدان في العالم يتنافسون على تطويره. الآن أصبح مشهد الخيال العلمي على الشاشة الكبيرة حقيقة واقعة جزئيا، ويتم عرضه أيضا بطريقة متسارعة. لماذا تتعجل الدول في تطوير أسلحة الليزر؟ الليزر هو نوع من الضوء بواسطة الإشعاع المضخم بعد تحفيزه، وموجاته الضوئية هي نفسها تماما من حيث التردد. لذلك فإن اللون نقي للغاية، والشعاع يعادل عدم وجود تباعد، والطاقة متركزة بشكل كبير في الشعاع. ولذلك يعرف الليزر بأسرع سكين وألمع ضوء وأشد أسنان. إذا كانت الطاقة قوية وضرب محرك الطائرة سوف يصبح حقيقة واقعة، والليزر ليس فقط سريعا بل دقيقا، ولا يتأثر جهاز الإطلاق بالارتداد. النظام مستقر، سيصبح سلاح الليزر أحد الوسائل المهمة في حرب المعلومات. في التطبيقات العسكرية المعاصرة هناك 4 طرق تطبيق رئيسية للليزر. الأولى هي تحديد المدى بالليزر، مثل أجهزة تحديد المدى المستخدمة بشكل شائع على الدبابات. والثاني هو التوجيه بالليزر، أي استخدام الليزر كقنابل وصواريخ للإشارة إلى اتجاه الهدف وتحسين معدل الضربات، وهذان هما الاستخدامان الرئيسيان في الوقت الحاضر. والثالث هو تعمية التداخل بالليزر، ومن خلال تشعيع الليزر بحيث ينتج أجهزة الاستشعار الكهروضوئية وأنظمة الكشف للعدوى عن أخطاء أو أعطال مؤقتة مما يؤثر على وظيفته. والرابع هو التدمير المباشر، يشار إليه عادة بمدافع الليزر. مدفع الليزر باستخدام خصائص تركيز طاقة الليزر للتلف المباشر أو حتى تدمير أسلحة العدو. تصنيع الليزر هو تقنية جديدة تم تطويرها في أوائل الستينيات، لأنه يحتوي على بعض الخصائص المتفوقة، مثل دقة التوجيه العالية والقدرة القوية على مكافحة التداخل، والهيكل البسيط والتكلفة المنخفضة، وسرعان ما يصبح نظام تصنيع جديد وفعال. في عام 2019 تم تجهيز الأدميرال غوشكوف بسلاح بومة النسر للتعمية بالليزر. يمكن للليزر المنبعث من محطة الأسلحة قمع المعدات البصرية للاستطلاع البصري للخصم ونظام المراقبة الإلكترونية والاستهداف ليلا ونهارا. وفي خطة التصوير للمدمرة الروسية على مستوى القائد التي تعمل بالطاقة النووية أسلحة صنع شبكة بالليزر. إذن ما هي الصعوبات التقنية لأسلحة الليزر المنخفضة الطاقة؟ وأسلحة الليزر المنخفضة الطاقة تحتاج إلى الطاقة، وليس هناك إمدادات الطاقة في ساحة المعركة. واستخدام هذا السلاح في موقع واحد من السهل أن تعاني من القصف المدفعي المحلي، وأيضا محدودة بالضباب والثلوج والمطر. لكن بعض وسائل الإعلام ذات الصلة تعتقد أنه يمكن تطوير أسلحة الليزر إلى الفضاء. يمكن تدمير الأهداف في الفضاء على مسافة مئات إلى آلاف الكيلومترات، ولا يوجد عائق للتضاريس ولا تدخل جوي في الفضاء، وهو المكان المثالي لاستخدام أسلحة الليزر. أسلحة الليزر الفضائية لها العديد من المشاكل التي لم تحل، بما في ذلك كيفية إرسال أجهزة ليزر كبيرة إلى المدار. والسبب الرئيسي هو أن قطر المرآة الرئيسية لجهاز انبعاث الضوء متضخم. والحل الرئيسي هو تطوير المرآة الرئيسية القابلة للطي التي يمكن وضعها في حبرة الشحن الخاصة بمركبة الإطلاق. وبعد دخول سلاح الليزر الفضائي إلى المدار المحدد مسبقا يمكن توسيعه تلقائيا. وهناك مشكلة تتمثل في كيفية تكملة الطاقة لأسلحة الليزر الفضائية في المدار. يمكن تطبيق أسلحة الليزر المحمولة جوا على الطائرات المقاتلة والطائرات غير المأهولة وغيرها من المنصات المحمولة جوا، كما يختلف نموذج القتال الخاص بها تماما عن أنظمة الأسلحة التقليدية.
ويتجلى بشكل رئيسي في الحماية القريبة رباعية الأبعاد والدعم الجوي القريب. وأسلحة الليزر المضادة للطائرات بدون طيار التي يمثلها الأمريكية شارب المخلب هو سلاح ليزر شائع يبلغ وزنه حوالي 300 كيلوغراما. يمكن تركيبها على المركبات القتالية وأيضا تركيبها على الحوامل الأرضية. احتياج لجنديين لتركيبه وتشغيله، ومستوى قوته مماثل لمستوى الأجهزة المنزلية الكبيرة. وأيضا النظر في النمطية، كثير من الحلقات يمكن استخدامها مع أنظمة أخرى، مثل طاقة الليزر يمكن تشغيله بواسطة المولدات، وأيضا تشغيله بواسطة حزم البطاريات. ويمكن استخدام التحكم بالليزر مع مقابض الكمبيوتر المحمول واتخاذ تخطيط مفتوح ومزيج وحدات. الهدف الرئيسي هو الطائرات الصغيرة بدون طيار التي تزن أقل من 25 كيلوغراما. وبالنسبة للطائرات بدون طيار الكبيرة فاصلة، فمن الصعب صنع قدر كبير من الفك. في الوقت الحاضر لا تزال أسلحة الليزر المضادة للطائرات بدون طيار التي تمثلها الأمريكية شارب المخلب تواجه مشكلات مثل انخفاض كفاءة تحويل الطاقة والتأثير الكبير للظروف الجوية، في حين أن أسلحة الليزر الاستفزازي الروسي وفقا لبوريسوف تم تجهيز أسلحة الليزر الاستفزازي بجيل جديد من نظام الليزر العسكري، وهو نظام سلاح الليزر بيرسفيت الموجود في روسيا. يمكن لنظام الليزر بيرسفيت تدمير نظام الأقمار الصناعية الاستطلاعية على مسافة بعيدة، مما يجعل الأقمار الصناعية على بعد 1500 كيلومتر من الأرض عمياء. في المقابل، فإن الجيل الجديد من أنظمة أسلحة الليزر أكثر قوة، وذلك باستخدام نطاق كهرومغناطيسي عريض واستنادا إلى مبدأ التدمير الحراري لحرق معدات العدو. وأحرق سلاح الليزر الاستفزازي طائرة بدون طيار أوكرانية خلال 5 كيلومترات خلال 5 ثوان، حتى استهداف الجنود، مما يؤدي إلى إصابتهم بالعم. إذا كانت هناك حرب ليزر فاصلة، فما هي طرق الدفاع في مواجهة أسلحة الليزر؟ قام بعض الأشخاص ذات الصلة بتحليل أن الضوء يمكن تخفيفه بسهولة عن طريق تداخل الدخان، وبالتالي فإن استخدام الدخان يمكن أن يحمي بشكل فعال ضد أسلحة الليزر. بالإضافة إلى ذلك، باستخدام مبدأ سطح المرآة، يمكن أن تنعكس الشعاع لتجنب التعدي على الذات. من الناحية النظرية، طالما أن المرآة يمكنها مقاومة التأثير الحراري للليزر، فيمكن عكس الليزر بدرجات مختلفة. في برنامج حرب النجوم في الثمانينيات، كانت هناك فكرة أن المحطة الأرضية تطلق ليزر عالي الطاقة وتشعه على مرآة القمر الصناعي في الفضاء، ثم تشع إلى الهدف الأرضي أو الفضائي، وذلك لتحقيق هجوم ليزر بعيد المدى. إذا تم استخدام هذه المرآة للدفاع فاصلة، فستكون بشكل طبيعي قادرة على مقاومة إطلاق النار على أعضائها. بالطبع، ستكون مادة المرآة هذه خاصة جدا، ومن المستحيل تغطية الطائرات والصواريخ بهذا النوع من مادة المرآة. لذا فإن استخدام مبدأ المرآة للدفاع عن أسلحة الليزر لا يزال غير حاسم. إذا فاصلة، ما هي طرق الدفاع في مواجهة أسلحة الليزر؟ مرحبا بكم في مناقشة في منطقة التعليق.